بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين أما بعد. هذا من الفرح والسرور والحبور والبهجة نظرا إلى هذا اليوم الذي مضى المسمى بيوم المعلم. عقدت حفلات بالدولة الهندية في كل ولاية من ولاياتها وفي كل مديرية من مديرياتها وفي كل مدرسة وفي كل جامعة وفي كل مكان يدرس فيه أي شيء في أي شكل. والطلاب قد أهدوا إلى أساتذتهم تحائف نادرة وتحائف قيمة حبا وإجلالا وشرفا وتعظيما لهم. وهذا من اللازم والواجب على الطلاب أن يكرموا ويبجلوا ويعظموا كل من يعلموهم ويدرسوهم ويقضوا نحبهم لإنماء مواهبهم وصلاحياتهم وقدراتهم المكنونة، لأن هؤلاء هم الأساتذة الذين يربون هذا الجيل وهؤلاء الشبان الذين لا يزالون يرتقون ولا يزالون يطيرون في الهواء والفضاء، الذين يقودون الأمم. ففي مثل هذه البيئة وفي مثل هذا الجو وبمناسبة هذا اليوم المسمى بيوم المعلم، كل أستاذ وكل معلم أحق وأحرى بأن يقدم إليه من التهاني وبأن يقدم إليه من التحائف من صميم القلب. إخوتي، قبل أن أقدم أمامكم شكرا إلى أساتذتي البارعين، إلى أساتذتي المحبين، إلى أساتذتي الذين علموني وهذبوني وأدبوني، أرى من المناسب أن أقدم أمامكم نظرا إلى هذا اليوم المسمى بيوم المعلم قصيدة في شأن الأساتذة والمعلمين. نعم، هذا بيت قاله الشاعر الشهير مروان: يوم المعلم وقفة وتحية، يوم المعلم وقفة وتحية وتفاخر بمعلم الأجيال، هو ذاك من جعل الحياة مضيئة، هو ذاك من جعل الحياة مضيئة بالنور علما في أجل وصال، هو ذاك من جعل الحياة مضيئة بالنور علما في أجل وصال، جعل المعارف زهرة فضاحة، جعل المعارف زهرة فضاحة تسري إلى الطلاب دون محال، أهدى سنين العمر بذلا دائما، أهدى سنين العمر بذلا دائما كيما يشيد خالص الأعمال، يبني بها صرحا يجاوز حده، يبني بها صرحا يجاوز حده سقف السماء بهمة الآمال، جعل التكاتف والعزيمة سلما. استمعوا أيها الإخوان ماذا قال الشاعر: جعل التكاتف والعزيمة سلما للمسد يشرق في الفضاء العالي، يا صانع الأجيال أنت علامة. نعم، خاطب الشاعر في هذا البيت وفي هذا الشعر أساتذة والمعلمين
وصناع الأجيال. يا صانع الأجيال أنت علامة للأمة المثلى بكل مجال. كل العلوم أتتك تشكو حظها، كل العلوم أتتك تشكو حظها من بعد ما كانت بليل ضلال. أخرجتها للنور علما نافعا، أخرجتها للنور علما نافعا ومعارفا تحيا بدون هزال. غذيتها، نعم غذيتها بالصدق دون خرافة، غذيتها بالصدق دون خرافة ومنحتها ثقة بدون زوال. أجريت أنهارا تسيل عذوبة، أجريت أنهارا تسيل عذوبة وعلى الضفاف أزاهر الأعصال، وعلى الضفاف أزاهر الأعصال. إخوتي وأحبائي، ولعلكم درستم ولعلكم استفدتم بأي أستاذ وبأي معلم في حياتكم، وحتى ارتقيتم إلى منازل رفيعة، إلى منازل مرموقة، إلى منازل عالية. فعليكم وعلينا لا سيما ولا سيما علي خاصة أيها الإخوان أن نشكر أساتذتنا أن نشكر أساتذتنا ونهدي إليهم الشكر والامتنان، هدية الشكر والامتنان من صويداء الجنان. إخوتي وأحبائي، اليوم أقدم أمامكم نبذة عن الأساتذة الذين علموني وهذبوني. إخوتي، أنا محمد انتخاب الندوي، أنا من مديرية فورنيا بولاية بيهار. إنني أولا أشكر المعلم الأول وهو أبي الذي علمني. ثانيا أشكر أمي التي علمتني، التي أرضعتني باللبان العلمي والثقافة والأدب. وبعد ذلك حينما تركت وحينما كنت في أيام الفطام، ذهب أبي مع أمي بأسرته إلى مدينة دهلي. إنه قد دفعني إلى أستاذ أفادني ودرسني وعلمني. بعدما قضيت سنتين بمدينة دهلي، رجعت مع أبي وأمي إلى مدينة فورنيا، حيثما ألحقني أبي بمدرسة مسماة بأنجمن إسلامية خزانشي هارت التي هي واقعة بأرض فورنيا. رأيت هناك وشاهدت هناك كثيرا من الأساتذة، ولا سيما الأستاذ أحمد حسين القاسمي حفظه الله ورعاه، الذي هو الآن رئيس هيئة قانون الأحوال الشخصية الإسلامية، التي هي الآن أيضا بمدينة فورنيا، وهو رئيس هذه الهيئة بمدينة فورنيا. ولما قضيت هناك سنتين وبعد الفراغ يعني وبعد الفرار من تلك المدرسة، ألحقني أبي بمدرسة مسماة بزيال العلوم بوجغان. نعم، هي إحدى من فروع ندوة العلماء. نعم، هي مدرسة عربية، مدرسة إسلامية، مدرسة دينية، مدرسة فكرية، مدرسة دعوية، وهي مدرسة ضياء الإسلام واقعة بأرض بوجغان. نعم، مدرسة ضياء الإسلام بوجغان، هذه في لغة أردية. وهناك كثير من الأساتذة الذين أفادوني والذين علموني والذين هذبوني، أحيانا بالضرب وأحيانا بالحب. وإنني أشكر بمناسبة هذا اليوم
كل من علمني وكل من درسني، حتى أشكر ذلك الطباخ الذي أطعمني، الذي هيأ لي كل طعام وهيأ لي كل مشرب، حتى قضيت هناك 5 سنوات في معهد الأساتذة البارعين الممتازين. وإنما أذكر بمناسبة هذا اليوم الأستاذ عبد المنان الندبي حفظه الله ورعى، الذي هذبني خاصة، الذي اهتم بإنماء صلاحيتي بالضرب أكثر. إنه قد ضرب أكثر حينما كنت في في عمر الورد. نعم. وبعد القضاء وحينما كنت بلغت في السنة الثانية من الثانوية، رجعت من هنا إلى أرض لكنو، والتحقت بمدرسة المسماة بسيدنا بلال بميته كيتشري. نعم. وهي إحدى من فروع ندوة العلماء الشهيرة. نعم. هذه هي المدرسة التي هي ممتازة بأرض لكنو. نعم. وهي تعد في قائمة المدارس الإسلامية التي تنجب كثيرا من النجباء وكثيرا من البارعين وكثيرا من الأدباء. وفي زمرة وفي قائمة هذه المدارس هناك مدرسة أبي بكر، يعني معهد بأرض فتمو، وكذلك سكروري، وكذلك مسجد الإسلام. وفي قائمة هذه المدارس الممتازة هناك مدرسة مسماة سيدنا بلال. نعم. هي مدرسة ممتازة أيضا. نعم. وهناك كثير من الأساتذة. نعم. ولا سيما الأستاذ البارع، الأستاذ المحب، الأستاذ الحنان، الأستاذ المحب، الأستاذ الذي له قلب رفرف، وهو مدير تلك الدار، يعني مناظر منعم الندبي حفظه الله ورعى، الذي أحبني، الذي جعلني ابنا. نعم، ابنا. وإنني قد تعلمت واستفدت وقرأت عليه تهذيب الأخلاق، هذا الكتاب في مجال الحديث للشيخ عبد الحي الحسني رحمة الله عليه. وإنني أشكر بهذه المناسبة الأستاذ الكبير الفاضل المفتي سرفراز الندبي، الذي اهتم بي واحتفل بي واعتنى بي وبشأني كلي، حتى إنه جعلني ابنا، حتى إنه قد بذل كثيرا من المجهودات في إنماء، وكثيرا من المجهودات في إنماء مواهبي وقدراتي. أنا ذاك إنما كنت لا أعرف أي شيء، وكنت هناك يعني في سيدنا بلال في السنة الرابعة من الثانوية، ولا أعرف التعبيرات ولا أعرف العبارة العربية، وما كنت قادرا على هذا، يعني على قراءة اللغة العربية، على قراءة العبارة العربية، وما كنت قادرا على تصفح اللغات العربية، والله ما كنت قادرا. ولكن الأستاذ سرفراز الندبي إنه قد ركز عنايتي مرارا وتكرارا، حتى جعلني قادرا بحبه وكرمه وشفقته وبرعايته على تصفح اللغات. وكذلك إخوتي ما كنت قادرا على تكلم باللغة الأردية، لأنني قد كنت من ولاية فورنيا، وما قضيت أي يوم في مثل هذه البيئة الأدبية. من أجل ذلك حينما بلغت إلى أرض لكنو، ولا سيما في هذه المدرسة، فواجهت هنا كثيرا من المصائب والمشكلات في مجال المحادثة، في مجال المحاورة مع إخواننا الذين يرسلون، الذين يتكلمون بدون أي تلعثم، بدون أي تردد، في لغة أردية، في لغة عربية، في لغة إنجليزية. وحينما وأنا ذلك دهشت فمددت أمام الله سبحانه وتعالى: يا الله، يا رب، ماذا أفعل؟ وأقراني وأصحابي إنهم ما شاء الله باهرون في مجالهم وفي في المحاورة العربية والمحادثة الأدبية الأردية الفصيحة، وما كنت قادرا على أي لغة، أي لغة، لا، ما كان لي أي إلمام بلغة أردية، بلغة عربية، بلغة إنجليزية. فأنا ذاك إنني شكوت أمام الله، وإنني رجعت أمام الله وسألت الله
سبحانه وتعالى: يا الله أنا مسكين، يا الله أنا محتاج إلى دعائك، يا الله أنا محتاج إلى شفقتك، يا الله أنا محتاج إلى نصرتك، يا الله أنا محتاج إلى تعاونك. أنا ذاك الله سبحانه وتعالى هيأ لي كثيرا من الأساتذة، ولا سيما هذا الأستاذ، يعني الأستاذ سرفراز الندوي، الذي اهتم بكل اهتمامات. نعم، وجهد واستهد مجهودات كبارة في نحو هذا العبد الصغير. نعم. وكذلك أشكر الأستاذ المفسر المحدث الذي هو ابن نجيب نشيد للأستاذ زكريا السنبلي، الذي هو شيخ الحديث في دار العلوم ندوة العلماء. نعم، الله سبحانه وتعالى أعطاه ومنحه وأغدق عليه بهذا الابن الصالح، وله ابنان. نعم، الأول يحيى الأستاذ فضيلة الشيخ يحيى النعماني، الذي هو ماهر وباهر في كل لغة وفي كل علم وفي كل مجال. نعم، الله سبحانه وتعالى أعطاه كثيرا من اللياقات وكثيرا من القدرات في كل مجال من المجالات العلمية. وابنه الثاني وهو الأستاذ الذي علمني وهذبني، الذي رعى بي، وهو الأستاذ فضيلة الشيخ إلياس النعماني. أشكر الله سبحانه وتعالى الذي وهبني مثل هذا الأستاذ الحنين، مثل هذا الأستاذ الودود، مثل هذا الأستاذ المشفق، مثل هذا الأستاذ الجليل الكريم، الذي هو زجرني أحيانا وأحبني أحيانا، وغلب حبه على الزجر، وغلب حبه على الضرب. ما ضربني قط ولكنني زجرني. نعم، حينما كنت في الصبايا، وحينما كنت في الطفولة، وما كنت قادرا على التكلم بلغة أردية. من أجل ذلك حينما تحدثت معهم، يعني مع الأستاذ، فإنني ربما أخطأت في التعبير عما في نفسي. من أجل ذلك إنهم يذرونني، وكذلك أصحابي وزملائي إنهم يمازحونني وإنهم يستهزئونني بي. كيف أنت يا انتخاب لست بقادر على التكلم بلغة أردية، حتى إنني أقول موتا كتاب وماكي بيت وكثير من مثل هذه الأخطاء الشنيعة قد صدرت عني. فإنني أشكر زملائي وأشكر أحبائي الذين صاحبوني، الذين زاملوني، الذين وهبوني مثل هذه الفرص القيمة. ولا سيما أشكر أنا ذاك أخي الكبير وهو النثار الندوي، إنه أنا ذاك طالبا من طلاب تلك المدرسة، وإنه اهتم بي أيضا، وإنه في درجة وفي صف عال مني. نعم، إنه أحبني وإنه شجعني وقال لي: انتخاب لا تخف ولا تحزن، إن الله معك ونحن معك. فمثل ذلك الوقت إنه اهتم بي. وكذلك أشكر الأخ أبو الجيش الندوي، الذي هو قائم، الذي هو أستاذ ماهر في تلك المدرسة آنفة. وكذلك أشكر الأستاذ أخي الكبير سليم، الذي هو الآن في مجال الصحافة. وكذلك أشكر الأخ عبد الصمد، الذي هو الآن الذي له جولة وصولة في مجال الصحافة أيضا. ما شاء الله إنه يكتب في جريدة وفي صحيفة المسماة بسهارة. نعم، وله كثير من الكتب في مجال اللغة الأردية. نعم. وكذلك أشكر الأستاذ المفتي زبير الندوي، الذي هو أيضا اعتنى بي واحتفل بي. وكذلك أشكر أخي الكبير فياض. وكذلك أشكر كثير من الطلاب الذين أنا ذاك من الطلاب الفائزين، ونحن من الصغار، بل من الأصغر. نعم، فاستفدت منهم. ولا سيما الآن أشكر هؤلاء الأساتذة الذي ذكرت آنفا، وإنني قد استفدت وقرأت الكتاب شرح قطر الندى على أستاذ ياسر الندوي.
وكذلك قرأت مشكاة المصابيح على أستاذ إلياس النعماني، نعم حفظه الله ورعاه. وكذلك قرأت ودرست التفسير من الأستاذ المفتي سرفراز الندبي حفظه الله ورعاه. وإنني قرأت علم التفسير الأستاذ صالح ظفر الندبي، وإنني درست أيضا هذا الكتاب يعني الفقه الميسر من الأستاذ إلياس النعماني، وتهذيب الأخلاق من الأستاذ ومدير تلك الدار يعني مناذر منعم الندبي. إخوتي، إنني أذكر في هذه المناسبة عن صفة يعني مدير تلك الدار يعني الأستاذ مناذر المنعم، إنه متواضع، نعم، حتى إنه ينظف بيت الخلاء بيديه الكريمة، نعم، بيت الخلاء، المكان الحضيض الذي يقضي الطلاب البول والبراز. فمدير تلك الدار يعني الأستاذ مناذر المنعم الندبي إنه ينظف، إنه يطهر، نعم، تلك البراز وتلك الأبوال وتلك المكان المكدرة، نعم، المتعفنة. فهذا من تواضع هذا الأستاذ ومدير تلك الدار. من أجل ذلك تزدهر تلك المدرسة يعني مدرسة سيدنا بلال. وربما كثير من المدراء وكثير من الذين من المسؤولين عن أي مدرسة صغيرة أو كبيرة إنهم يكبرون، إنهم يكونون ويظنون أنهم من زمرة فرعون، من زمرة قارون، ولكن مثل هؤلاء المدراء الذي الله سبحانه وتعالى يسروهم والله سبحانه وتعالى وفقوهم لمثل هذه الدار، ولا سيما هذه المدرسة التي ذكرتها آنفا يعني مدرسة سيدنا بلال. من أجل ذلك تزدهر هذه المدرسة يوما فيوما، نعم. وبعد التخرج من تلك الدار يعني حينما كنت في السنة الأولى من العالية، والتحقت بعد الفراغ من تلك المدرسة بدار العلوم ندبة العلماء، ودخلت والتحقت. شكرا جزاكم الله يا شيخ حسان، وشكرا لكم يا إخواني وأحبائي، أنتم حاضرون وأنتم تستمعون، فأشكركم على هذه حضوركم، نعم، شكرا. نعم. وبعد الفراغ وبعد التخرج من تلك المدرسة أتيت والتحقت بدار العلوم ندبة العلماء، الجمع بين القديم الصالح والجديد النافع، نعم، هي دار العلوم التي كنت أسمعها منذ الصباح، نعم، والتي كنت مشتاق إلى رؤيتها واكتحال الأعين برؤيتها. فالله سبحانه وتعالى يسر لي تلك الفرص التي حضرت فيها في تلك الدار، دار العلوم ندبة العلماء، نعم. وكنت في السنة الثانية من العالية، ووجدت في السنة الثانية من الأولى الأستاذ الشيخ المحقق البارع فيصل البتكلي، نعم، الندبي، الذي هو من الذين الله سبحانه وتعالى جعلهم من الفرص الذي قد نال جائزة الأولى، نعم، جائزة أولى في مسابقة عالمية، نعم، وحصل على كثير من الجوائز. هذا هو العالم البارع، نعم، هذا هو فاضل البارع من أرض بهتكل. إنه لا يهتم بالأكل كما يهتم بالمطالعة، إنه ينام في بين الكتب، إنه ينام بين المطالعة، إنه ينام، لا يهتم ولا يحتفل بالأكل والشرب، نعم، كما نهتم بالأكل والشرب، نعم. له ما شاء الله أوقات وساعات مرتبة في حياته. من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى قد منحه هذه الفرص حتى نال جائزة أولى في المسابقة العالمية، نعم. نعم أخي، هذا أمي العلمية، نعم، دار العلوم ندبة العلماء هو أمي، نعم، العلمية، نعم. شكرا لك يا شيخ حسان الدين، نعم. فهناك وجدت الأستاذ فيصل البتكلي الذي هو حفظني وحصني وحرضني على أن أحفظ القرآن الكريم من البداية إلى النهاية، لأنني هذا من سوء حظي لست حافظا للقرآن الكريم، وأنني أتأسف على هذا الأمر.
فالشيخ فيصل البتكلي إنه قد حفظني وركز عنايتي على أن أحفظ ظانا بأنني من الفطن، بأنني من الذكي، ولكنني قد عقدت كثير من الحفلات وكثير من المسابقات والمساجلات في دار العلوم ندوة العلماء، فنظرا إلى الحصول على الجوائز القيمة إنني قد صرفت أنظاري إلى حفظ القرآن الكريم. رغم ذلك إنني قد بدأت ممتثلا لأمر الأستاذ فيصل البتكلي حفظ القرآن الكريم، وإنني قد حفظت تقريبا 9 أجزاء من القرآن الكريم من البداية إخواني، من البداية 9 أجزاء. ولكن قد عقدت حفلة في صورة المساجلة الشعرية، في صورة المساجلة للنصوص العربية ولطرح الأسئلة في دوري وفي عصر الأستاذ يحيى سعيد المرتضى. نعم، سعيد المرتضى الذي قام بدور هام بأرض رياض، نعم بأرض رياض وفي بجامعة رياض، ولكنه قد حضر وتشرف بدار العلوم ندوة العلماء ملبيا على دعوة الشيخ سلمان الحسيني الندوي، وإنه قد قضى 2 سنين في دار العلوم ندوة العلماء، لا 1 واحدة فقط، وإنه قضى 1 واحدة في دار العلوم ندوة العلماء، ولكن بلياقته وبصلاحيته وقدراته في لغة عربية قد اعتقد وقد آمن الطلاب بلياقته وبصلاحيته حتى أحدق الطلاب بهم، يعني بهذه الشخصية العظيمة التي ذكرتها آنفا، وهو الشيخ سعيد المرتضى. ولكن الله سبحانه وتعالى قد دعا إليه وانتقل من هذه الدار الفانية إلى الدار الباقية. إنني أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمده برحمته الواسعة. وكذلك الله سبحانه وتعالى هيأ لي أستاذا بارعا وهو الشيخ عبد السلام البتكلي، نعم الندوي، الذي هو جميل، الذي هو كريم، الذي هو مشفق، الذي هو مبجل، الذي هو كل شيء، كل صفة جليلة، كل صفة كريمة موجودة في ذلك الأستاذ، يعني في عبد السلام البتكلي، نعم الذي هو يهتم بالحضور في الصفوف، نعم وكذا في الحصص، وكذلك الذي علمني مشكاة المصابيح. وكذلك أشكر الأستاذ البارع المفتي رحمة الله النيبالي الندوي، ما شاء الله، الله سبحانه وتعالى قد أعطاه صلاحية في القلم وقوة في القلم، وله فصاحة وبلاغة في القلم واللسان أيضا، ولكن قلمه أفصح وقلمه أبلغ من لسانه. فالله سبحانه وتعالى قد منح فرصة لتصنيف كثير من الكتب في لغة عربية وفي لغة أردية أيضا، فإنه علمني أصول الشاصي. وكذلك أشكر الأستاذ محمد أسلم الندوي، وكذلك أشكر الأستاذ عبد الرحيم الندوي، وكذلك أشكر الأستاذ الذي هو علمني التعبير والإنشاء، وهو عبد الرشيد الندوي من أرض راجستان، يعني عبد الرشيد الندوي الراجستاني، نعم إنه مشهور بالراجستاني. نعم هناك عبد الرشيد، هناك أستاذان رشيداني، الأول الرشيد هو الرشيد أحمد، نعم، والثاني عبد الرشيد الذي هو من أرض راجستان، نعم، وعلمني التعبير، نعم، له أسلوب حسن وله أسلوب جميل، نعم، في الإنشاء والتعبيرات، نعم. الآن ما شاء الله هو يقوم دورا هاما في مجال درس من السنة، الآن لا يزال منذ مدة طويلة إنه يدرس وإنه يكتب درسا من السنة في الرائد. هذا من فضل الله سبحانه وتعالى، قد أتاحوا كثير من الصلاحية، نعم، وأحدقه وأتحفه بصلاحيات مختلفة، ولا سيما في مجال الحديث. وحينما بلغت في السنة الثالثة من الثانوية، وهناك أيضا وجدت كثير من الأساتذة، ولا سيما الأستاذ سلمان نسيم الندوي، نعم، هو أستاذ بارع، هو شاب يافع، نعم، ولكن الله سبحانه وتعالى جعله أستاذا بارعا في كل مجال، في مجال الخطابة، في مجال الصحافة، في مجال الكتابة، في مجال التفسير، في مجال الحديث، في أي كتاب إنه صنف، إنه أدى دورا إنه أدى حق الدراسة في كل كتاب،
نعم. فأشكره من سويداء الجنان يا أستاذي الكريم الشيخ سلمان نسيم الندوي الذي هو من مديرية فورنيا، فإنني أفتخر بهذا الأستاذ الجليل الذي هو من أرض فورنيا بولاية بيهار. نعم. وكذلك الأستاذ عبد العظيم الندوي، وكذلك الأستاذ سليم الندوي، وكذلك الأستاذ أبو الحسن فينغي محلي الذي علمني السراجي. وحين بلغت في السنة الرابعة من الثانوية هناك وجدت أستاذا فقيها بارعا محدثا وهو الأستاذ، هل تعلمون يا إخواني من هو؟ وهو الأستاذ البارع الفقيه الجليل من تلامذة شيخ الإسلام حسين أحمد المدني، وهو الشيخ برهان الدين الندوي. برهان الدين السنبلي، نعم، القاسمي. إنني قد أذكر مرارا وتكرارا ناسبا هذا اللقب، هذه الصفة، صفة الندوة إلى هذه الشخصية، لأنه كان جامعا بين دار العلوم ديوبند وبين دار العلوم ندوة العلماء. فإنني أفتخر بهذه المناسبة بهذه الشخصية العظيمة الذي علمني الصحيح البخاري من البداية، يعني كتاب الوحي. فهذا من فضل الله سبحانه وتعالى. الشيخ عبد الرشيد الندوي نعم له بريق خاص في علم الحديث، نعم الشيخ له أسلوب متميز في إلقاء الدروس. طيب الشيخ حسان الدين، نعم جزاكم الله. فالأستاذ برهان الدين السنبلي الذي له إلمام كامل تام، الذي له يد طولة في مجال الحديث، في مجال التفسير، نعم. فإنه علمني ودرسني صحيح البخاري، نعم له أسلوب خاص. إنني طالعت كثيرا من الشروحات العربية للشيخ ابن حجر العسقلاني والشيخ أنور شاه الكشميري، وكثير من الشروحات في اللغة الأردية، في اللغة العربية أيضا. وما وجدت أي شرح شرحه وقدم هذا الأستاذ يعني برهان الدين السنبلي، لأنه قد استفاد ونهل من منهل شيخ الإسلام حسين أحمد المدني. فهذا من الصلاحية الموهوبة من الله سبحانه وتعالى. لعل الله سبحانه وتعالى ألهم وألقى عليه هذه الصلاحيات والقدرات في مجال الحديث والتفسير خاصة. وكذلك أشكر الأستاذ هناك فخر الدين طيب الندوي الذي كان قاضيا بأرض راجستان، وبعد الفراغ من هناك وبعد مغادرة من هناك التزم بدار علوم ندوة العلماء، والآن ما شاء الله له مهارة في مجال الحديث، له مهارة في كل مجال، في مجال الفقه. إنه يؤدي حق الدراسة، حق الدراسة في كل كتاب، نعم، سواء يدرس الفقه، سواء يدرس التفسير، سواء يدرس الحديث. وكل طالب يبتهج حينما يسمع أن الشيخ الشيخ فخر الدين طيب الندوي له حصة في ذلك الصف. كل طالب في تلك الحصة وفي ذلك الصف إنه يبتهج بعد ما يسمع أن أستاذ فخر الدين طيب الندوي. وكذلك أشكر الأستاذ خالد الباندوي، خالد غوندوي، والأستاذ وثيق أحمد الندوي الذي هذبني، الذي هيأ لي كثيرا من المرات أن أكتب وأحرر كثيرا من المقالات وكثيرا من الموضوعات وكثيرا من التحرير الذي قد نشر في مجلة الرائد، نعم، برعاية وكان في هذا الأستاذ يعني الشيخ وثيق أحمد الندوي الذي هو نائب المدير لمجلة الرائد، نعم الرائد، الذي هذه هي المجلة التي هي مترجمة عن ندوة العلماء. هذه مجلة علمية، مجلة أخبارية، مجلة
مملوءة بكثير من التعبيرات ومن المصطلحات الجديدة. فعليكم أيها الإخوان أن تهتموا بمطالعة هذه المجلة، مجلة الرائد، وكذلك المجلة البعث الإسلامي. وكذلك أشكر الأستاذ الأستاذ الدكتور فرمان النيبالي الندوي الذي هو أيضا سقاني بمنهله وبمشربه العلمي. وكذلك أشكر الأستاذ المقري رياض المفتي رياض المظاهري حفظه الله ورعى، الذي أشرفني، الذي راقبني، الذي أحبني حينما كنت بمعهد القرآن سنتين. وكذلك أشكر حينما بلغت في السنة الأولى في السنة الأولى من العليا، نعم، فوجدت هناك الشيخ نياز الندوي، والشيخ عميس الندوي، والشيخ عبد القادر الندوي، والشيخ عبد العزيز البهتكلي، والشيخ سلمان الحسيني، والشيخ ومدير دار العلوم ندوة العلماء، ومدير المجلة البعث الإسلامي الشيخ الدكتور سعيد الرحمن العاظمي، وكثير من الأساتذة البارعين الذين متعوني بعلومهم الوافرة، بعلومهم الغزيرة في فنون مختلفة، نعم. وحينما بلغت في السنة الثانية من العليا فوجدت هناك الأستاذ الشيخ زكريا، نعم، السنبلي، الذي درسني الصحيح البخاري، والشيخ خالد غازفوري، والشيخ إقبال غازفوري، وكذلك الشيخ عبد الرشيد، وكذلك الشيخ حفظ الرحمن الندوي الذي انتقل أيضا من هذه الدار إلى الله سبحانه وتعالى، وكذلك الأستاذ عتيق الرحمن البستوي، وكذلك الأستاذ المفتي زيد المظاهري، وكذلك الأستاذ السيد سلمان الحسيني الندوي، وكذلك الأساتذة البارعين الذين إخواني لست بقادر على أن أذكر كل الأول فالأول أمامكم. وإنني أشكر من سويداء الجنان ومن صميم القلب إلى كل من علمني وعلمني حرفا فأنا له غلام، فله خيار أن يبيعني أو يعتقني. فإخوتي وإخواني وأصحابي، عليكم أن تشكروا أيضا. هذا اليوم ليس بخاص بيوم المعلم، بل للمدارس، لطلاب المدارس الإسلامية كل يوم يوم الأستاذ، كل يوم يوم المعلم. فنحن نؤقن، فنحن نبجل، فنحن نسلم، فنحن نصافح، فنحن نؤدب، فنحن نبجل كل يوم، كل ساعة، كل لمحة أساتذتنا، نعم، أساتذتنا إن علمني أم لم يعلمني، نعم. هنا كثير من الطلاب الذين يسلمون على ذلك الأستاذ الذي يعلمهم، ولا يسلمون على ذلك الأستاذ الذي لا يدرسهم. فهذا كيف هذه الفطرة لا تلائم هذه الفطرة بفطرة الإسلام أيها الإخوان. فعلينا أن نحترم ونبجل الطباخ الذي يطبخ لنا، نعم، الكناس، نعم، وكذلك كل فرد وكل مسؤول وكل شخص الذي يدور، الذي يقوم أي دور في أي مجال، في أي قسم من أقسام المدرسة. علينا أن نبجلهم، علينا أن نؤقرهم بسوء القلوب. إن شاء الله سبحانه وتعالى يتحفنا نعم. يقول أحمد شوقي الشيخ حسان جزاكم الله ماذا قلت أخي؟ قم للمعلم ما شاء الله وفيه، وقم للمعلم وفيه التبجيل، كاد المعلم أن يكون رسيلا. شكرا أخي، المعلم فعلا يصنع الأجيال ويبني الرجال. نعم طيب أخي، وإنكم تعلمون حينما سئل الشيخ حسن البنا
كم كتابا صنفت؟ فقال ما صنفت الكتاب بل صنفت الرجال. نعم إخوتي، إنكم تعلمون كثير من الأساتذة الذين يحتفلون بشؤوننا التعليمية فربما إنهم يغضبون ويسخطون على شؤوننا الموجودة. فكثير من الطلاب إنهم يظنون أن هذا الأستاذ من المجنون، من الذين يسخطون، من الذين يغضبون كل وقت. ليس هذا من الأستاذ الكريم، ليس هذا من الأساتذة المحبين. فمثل هؤلاء الطلاب الذين لا يسلمون على مثل هؤلاء الأساتذة الذين يغضبون، الذين يسخطون فقط لتطوراتهم ولأحوالهم ولظروفهم ولطقوسهم. نعم، فعلينا أيها الإخوان أن نحن نحب ذلك الأستاذ الذي يغضب، نحن نحب حبا كثيرا أكثر من ذلك الأستاذ الذي لا يغضب. الأستاذ الذي يغضب، الأستاذ الذي يضرب، الأستاذ الذي يهتم، الأستاذ الذي يحتفل بشؤوننا كل وقت، لا شك إنه يغضب، لا شك إنه يسخط، لا شك إنه يضرب. كما أنكم تعلمون إن آباءنا وآباءكم إنهم يسخطون أيضا ويغضبون أيضا حينما لا نبالي بشؤوننا، حينما نصرف أنظارنا عن مسؤوليتنا، عن واجباتنا. نعم، فآباؤنا إنهم يغضبون. فهناك الأستاذ الذين يراعوننا، الذين يبالون بنا بشؤوننا، الذين يهتمون بشؤوننا كلها في مدرسة، فنحن نغضب، فنحن نسبهم ونحن نشتمهم. هذا هو السبب الرئيسي الذي من أجل ذلك الطلاب للمدارس الدينية، للمدارس العصرية، إنهم لا يزالون في انحطاط، إنهم لا يزالون في حضيض، إنهم لا يزالون في تدهور. أسفا إخواني، أسفا إخواني، أسفا. نعم، سامحوني عن مر الكلام، إنني قد أقدم كثيرا من الكلمات المريرة، ولكن هذا من الحقيقة، هذه من الحقيقة إخوتي وإخواني وأحبائي وزملائي وأقراني. أليس هذا من كثير من الطلاب قد سمعت عنهم الذين يسبون أساتذتهم، الذين يسبون معلميهم، الذين يشتمون أولئك الأساتذة الذين قضوا نحبهم في إنمائهم، في تربيتهم، في تهذيبهم. كيف أنتم إخوتي؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم هو المعلم الأول، الذي هو المعلم الأول، ولا شك إنه أيضا غضب في مواقع الغضب، إنه أحب في مواقع الحب. هل تعلمون أن النبي صلى الله عليه وسلم ما غضب قط؟ هل تعلمون؟ هل لديك أي دليل إن النبي صلى الله عليه وسلم غضب؟ لعلكم تعلمون حينما أتى سيدنا عمر رضي الله تعالى عنه بالتوريت ونشر أمامه ونشر بين يدي النبي صلى الله عليه وسلم وجعل يقرأ، فاحمر وجه النبي صلى الله عليه وسلم. نعم، فسكت عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وقال: رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد رسولا. نعم، لماذا؟ لأن النبي صلى الله عليه وسلم غضب على هذا العمل الذي صدر عن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه. وكثير من الأمكنة التي غضب النبي صلى الله عليه وسلم فيها لعمل أصحابه، وكذلك الأساتذة، وكذلك المعلمون الذين يغضبون نظرا إلى شؤوننا. نعم، كل أستاذ يحبكم حبا شديدا، كل أستاذ يحبكم أكثر أيها الإخوان، أكثر من آبائكم، من أمهاتكم. كل أستاذ يحبكم، والله كل أستاذ يحبكم أكثر من آبائكم. إن آباءكم قد بعثوكم وقد أرسلوكم وألحقوكم بأي مدرسة، وأنتم في المدرسة، وأنتم تقضون صباحا ومساء، وتصلون الليل بالنهار، وتأكلون وتنامون وتشربون وتقضون كل لمحة من اللمحات في حياتكم في تلك المدرسة. وهذا الأستاذ إنه يبالي بكم، وهذا الأستاذ إنه يحتفل بكم، وهذا الأستاذ إنه يراعي بكم.
وأما آباؤكم وأما أمهاتكم فإنهم يعيشون في بيوتهم لا يعلمون عن أحوالكم، لا يعلمون عن شؤونكم. فنحن نحب آباءنا وأبناءنا. هذا الرجل الذي يسب آبائي، الذي يسب أبي، فإنني أصبه، فإنني أنازعه، فإنني أخاصمه. ولكن هذا الرجل الذي يسب أستاذي فلا أخاصمه، فلا أنازعه. كيف هذا يا إخواني؟ كيف هذا؟ لماذا هذا فرق بيني بين هذا الأستاذ وبين الأب، بين هذا الأستاذ وبين الأم؟ هذا الرجل إذا نازع هذه الامرأة، إذا نازعت أمك فإنك تنازعها. لماذا تنازع أمي؟ ولكن هذا الرجل الذي ينازع أستاذك فإنك تكون ساكتا آنذاك. هذا هو فرق. من أجل ذلك الله سبحانه وتعالى لا يجعل مثل أولئك الرجال، مثل أولئك النجباء، مثل أولئك السعداء الذين قاموا دورا هاما في كل مجال من المجالات العلمية والفكرية والدعوية والروحية، حتى حاز في كل مجال السبق. نعم إخوتي، لا يبلغ السؤل إلا بعد مؤلمة، لا يبلغ السؤل إلا بعد مؤلمة، ولا تتم المنى إلا لمن صبر. فعليكم أن تصبروا، فعليكم أن تصبروا على كل ما يأتي بكم، على كل ما يأتي الأستاذ بكثير من الألفاظ الشنيعة، الألفاظ الشديدة. فعليكم أن تصبروا. واصبر. كيف تصبروا؟ ما هو الصبر؟ واصبروا على كل ما يأتي الزمان به، صبر الحصام بكف الدارع البطل. عليكم أن تصبروا إخوتي. إن شاء الله الله سبحانه وتعالى يجعلكم إماما أعظم في صورة الإمام أبي حنيفة رحمة الله عليه. نعم الشيخ أبو الحسن علي الحسن الندوي إنه كتب في كتابه باجا سراغ زندگی. هذا ممكن. نعم لا يمكن أن ينشأ أن ينشأ أو ينجب أي دهر أو أي زمان الله والرسول، ولكن هذا الزمان هذا الزمان قادر على إنجاب نعم مثل الصحابة، على إنجاب مثل الإمام أبي حنيفة، على إنجاب مثل الإمام الشافعي، على إنجاب مثل الإمام أحمد بن حنبل، على إنجاب مثل الإمام مالك، على إنجاب مثل سفيان الثوري، على إنجاب مثل عبد الرحمن مثل الأعمش، مثل عبد الرحمن الأعرج. نعم مثل سليمان بن مهران الأعمش، ومثل هؤلاء الأساتذة، ومثل هؤلاء المحدثين والفقهاء والأدباء والدعاة. هذا ممكن إخواني، ولكن عليكم أن تحترموا وتبجلوا أساتذتكم الذين علموكم حرفا. الحرف هناك نكرة، حرفا في الدرس أو خارج الدرس، في المسجد أو خارج المسجد. كل إنسان لو علمك حرفا فهو أستاذ، كما قال علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه: من علمني حرفا فأنا له غلام. نعم، فهو يبيعني أو يعتقني. فأي طالب وأي تلميذ غلام بيد أستاذه؟ أي تلميذ؟ إذا أمر الأستاذ قم فلا يقوم، إذا أمر الأستاذ نم فلا ينام، إذا أمر الأستاذ اقرأ فلا يقرأ. أين الأدب؟ أين التبجيل؟ أين التكريم؟ والله لا يكون أي عالم جليل في هذا الكون إلا أن يحترم أستاذه، إلا أن يبجل أستاذه. جزاكم الله أحسن الجزاء على ما سمعتم إخوتي وأحبائي وزملائي وأقراني، ولا سيما هنا كثير من الإخوان لا أستطيع أن أذكرهم، كثير من الإخوان الذين انضموا إلى هذه المجموعة، فإنني أشكر الجميع على ما حضرتم. شكرا جزيلا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنني ألتمس منكم أن تنشروا هذه الرسالة إلى كل طالب وإلى كل متعلم في أي مدرسة. إخوتي، إن شاء الله حينما نحترم أستاذنا إن شاء الله الله سبحانه وتعالى يتحفنا ويغدقنا
ويكرمنا بقدرات مكنونة، بقدرات في القلم، بقدرات في الصحافة، بقدرات في اللسان. إن شاء الله سنحن نرتجل كل شيء إن شاء الله أمام كل إنسان، أمام رئيس الوزراء، أمام كبير الوزراء، أمام أي فرد من الأفراد، الرئيس. نعم إن شاء الله نحن نقدر إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.